اي نعم، احنا ابطال رغم المعاناة والاعاقة، لأن درجة الحرارة بالبصرة الساعة 2 الظهر 52 درجة مئوية، والعالم دا تشرب شاي وعايشة حياتها، ودا تصور حلقة من حلقات الدنيا بصرة ولوجو القناة ويانا. هستونا كملنا الحلقة ختمناها بخير وسلامة، بالرغم اليوم البصرة عندها عطلة رسمية، ممنوع الدوام الدوائر بسبب ارتفاع درجات الحرارة. لازم تصفقون لمعاناة الإعلامي اللي ينقل معاناة الشارع العراقي البصري تحديدا، يعني ومو بس أنا أمانة، يعني أنا بدون الكادر ما أقدر أسوي حلقة. مصورين الأبطال، مصور هنري، أحمد هارون مخرج البرنامج. احنا من الصبح طالعين حتى نلقى لنا مكان بعوائل وعالم يفترون، لأنه بسبب العطلة ماكو أحد الصبح بالبصرة، فانتظرناهم تصير الظهر ونبلش الحلقة وختمناها بخير وسلامة. وهسه راجعين للفندق الساعة 9 بالليل طيارتي بإذن الله لبغداد. شلون صحتك؟